جواد، شو المشكلة المرضية عندك؟ سالي ربو وسعال. قبل الجلسة شو كنت عم تعاني؟ كان بطني عم يجاني وضيق تنفس. شو عم تحس؟ بطني عم يجاني وضيق تنفس. طيب، وهلا بعد الجلسة منا الجلسة الأولى وهي الثانية، شو حسيت؟ حسنت. علي صوتك. حسنت. طاب بطنك؟ إيه. ارتاح صدرك؟ إيه. راح التشنج؟ إيه. الحمد لله.